بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بالمبدع الأول وبالمنبعث الأفضل وبذاتك الخفية وبصنعتك الإلهية وبالنفس الزكية الكلية وبالسبعة العقول وبالعاشر الممثول وبواحد الآحاد وبثانيه في الأعداد وبثالثهما ذي الرشاد وبالأربعة الحرم التي نزل فيها ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. وبالستة المأثورة وبالسبعة المنظورة وبالثمانية الحافين بعرشك يا رب العالمين وبالتسع الآيات البينات وبالعشر الكلمات وبال11 الساجدين وبال12 المعدودين الراكعين وبال21 وبالألف الموقوف وباللام المعطوف وبالميم الساكنة وبالروح وهيئته وبالقلم وجريته وباللوح وحفظته وبالفتح وسكينته والعرش وحملته والكرسي وسعته والصراط ودقته وآدم وجنته وإدريس ورفعته ونوح وسفينته وإبراهيم وخلته وموسى ومناجاته وصالح وناقته وهارون ووصايته ويوشع وخلافته وعيسى ونبوته ومحمد وشفاعته وعلي وولايته والأئمة من ذريتهم الطيبين الطاهرين صلوات الله عليهم أجمعين. وأتوسل إليك اللهم بالسبعة الحجب وبالسبعة الكتب وبالسبعة الأولة وبالسبعة المقابلة وبالسبعة المماثلة وبالسلسلة المتواصلة وبالسبعة الساكنة وبالسبعة الدائرة وبالسبعة الباطنة وبالسبعة الظاهرة وبالسبعة الجارية وبالأصلين القائمين وبالاثنين الدائمين وبالاثنين المختلفين وبالحرم المأموم وبالكأس المختوم وبمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وأسألك اللهم بجنة النعيم وبالقرآن الكريم وباسمك العظيم وبمعاقد العز ودوام الملك ورحى الفلك وبالقدرة الباهرة وبنور الحجاب الذي اخترعت له كل باب وخرقت له كل حجاب وبالسبعة النطقاء وبالسبعة الأوصياء وبالسبعة الأتماء وبالسبعة الخلفاء وبالسبعة الشهداء وبالسبعة الأبدال وبالسبعة الأشهاد وبالسبعة الروحانية وبالسبعة الجسمانية وبسدرة المنتهى وبجنة المأوى وبمن دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى وبالرحمن على العرش استوى وبعالم الكون والأنوار وبالفلك الدوار وبسابع الأسابيع وبالكرام الكاتبين وبحفظ الحافظين الذي هو عين اليقين وبطه وبطاسين وبياسين والقرآن الحكيم وبأهل عليين وبمجاري الكواكب وبالنجم الثاقب وبالكهف والرقيم وبمزاج التسنيم وبالإنجيل القويم وبالصراط المستقيم وبكاف ها يا عين صاد وبصاد والقرآن ذي الذكر وبالسبع الحواميم وبألف لام ميم را وبألف لام ميم وبالتين والزيتون وبطور سينين وبالشمس والقمر
وبحفيف الشجر وبالرعد المهول والمطر وبالعقل المدبر للصور وبالمستور بالجوهر الذي حارت فيه الفكر وقام به البشر وبنهر الكوثر وبدوي الماء وبعلو السماء وبنور النور وبمدبر الأمور وبحاميم عين سين قاف وقاف وسورة الأعراف وبسورة الأحقاف نجني يا إلهي مما أخاف بحق الأئمة من بني عبد مناف وبطاسيم ميم وبحاميم وبالسبع المثاني والقرآن العظيم وبسورة الدخان وباسم الرحمن وبحملة القرآن وبكل حجة وبرهان وبالمرسلات والذاريات وبألف لام را تلك آيات الكتاب المبين وبالاسم المرموز وبإشارات الرموز وبسورة الزمر وبالقمر وبقطر المطر الذي نزل به كل لطيف وسار به كل كثيف واختلط به الزرع وأنبت به من كل زوج بهيج وبحجر إسماعيل وبدعاء راحيل ومهوى الهوى وبشديد القوى وبالسبع العلا والأرضين السفلى وبالاثني عشر الفلكية وبالسبعة الدرية والأشباح المضيئة وبالأسماء الخفية وبالأرواح النورانية وباليوم المعلوم وبمواقع النجوم وبالليل إذا عسعس وبالصبح إذا تنفس وبالفجر وليال عشر وبالشفع والوتر والليل إذا يسر اللهم فبحق ما توسلت به إليك ودعوت به بين يديك انصرني إذ أنا عبدك وابن عبديك داعيا ومبتهلا إليك بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا اللهم أمدني بجندك وأسعدني بسعدك وأيدني وانصرني بجبريل وميكائيل وإسرافيل و5,000 من الملائكة مردفين وسخرهم لي كما سخرت لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون وألن لي قلوب خلقك كما ألنت لداود الحديد بلا نار وآتني حكما كما آتيت يحيى حكما إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين اللهم انصرني على كل عربي وعجمي وهندي وسندي ويهودي ونصراني ومجوسي ومسلم وكافر وآمن وناه وعلى كل من ناواني أو عاداني أو حاربني أو خاصمني أو قابلني بسوء أو شهر لي حدا أو حديدا فأدحضهم اللهم لي واجعل لي عليهم سلطانا مبينا واجعل كلمتهم السفلى وكلمتي العليا وأذهب اللهم كيدهم وارددهم بغيظهم واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم والله يعصمك من الناس والله لا يهدي القوم الكافرين كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين وزادكم في الخلق بسطة له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقربناه نجيا ورفعناه مكانا عليا